طبعا the idea was to make interfacing between the load and the source. Do we need multi-stage amplifiers anywhere else other than in interfacing? Interfacing يعني الربط. Do we need multi-stage amplifiers in other possible cases or applications? Yes. If we have a very small signal and we want to amplify it to a level which is appropriate for our application, as an example. As an example. لا أنا مش هنقول نقول example لكن أنا في مخ واحد تاني. عايز أقول حاجة. As an example, this antenna. What do you think is the voltage induced in the antenna? How much it is? تقريبا كده few millivolts, if not microvolts. Few millivolts, if not microvolts. It can be as low as few microvolts. This voltage is formed of a high frequency. خدت communication ولا لا؟ Listen. This voltage is usually formed of two components. A high frequency component, we call it carrier, حامل يعني بغض النظر أخذت communication ولا ما تخافش أنا عشان. And a low frequency component which is superimposed on this carrier, ركب على الكارير يعني كأنه حامل شايل على كتفه الإشارة المحمول. صح؟ طبعا في الكوميونيكيشن الكلام ده بيتشرح بالتفصيل لكن احنا مالناش دعوه بالكلام ده الان، احنا عايزين نشوف ايه الموضوع. يبقى the signal which we receive at the antenna is formed of a carrier which is a high frequency. Its job is to carry the information which is low frequency until it reaches to the receiver. At the antenna it reached. خلاص. يبقى هنا في ايه؟ high frequency اللي هو مجرد كارير حمال يعني ولو فريكونسي اللي هي مين؟ signal of interest. The voltage here is around few millivolts if not few microvolts. And we want to separate these two from each other because خلاص الحمالي عمل دوره خلاص شكرا مع السلامة روح. احنا عايزين اللو فريكونسي. How can we do this? We do this in a device here. We call it detector in English and in Arabic كاشف. كاشف ايه؟ كاشف السيجنال من الكارير. بيفصل السيجنال عن الكارير. بيفصلهم عن بعض. هم جايين راكبين على بعض. عند الديتكتور يفصلهم عن بعض. This detector to work it needs a voltage of around 0.7 volt. Around 0.7 volt. مش لازم يوصل volt. Around 0.7 volt. Something around that. طبعا obviously the voltage here cannot drive this circuit. This circuit is 700 millivolt. What's available here is 1, 2, 3 millivolt. So we need a amplifier. The intention of this example is to show you when you decide to have an amplifier. In this occasion, we need an amplifier. طبعا amplifier, we know how it is formed. It's formed of transistors. What do we expect from a single stage amplifier? You have done some experimental work, صح؟ في المختبر. What do you expect from a single stage amplifier بترانزستور واحد بس؟ يدينا جين تقريبا كده كام؟ 10 20 30 صح؟ يبقى single stage amplifier can give us a gain of 30. How much gain do we need in this case? Gain required يساوي كام؟ 700 ملي فولت مش كده؟ على say 1 ملي فولت. احنا عايزين جين على الاقل كام؟ 700 approximately 700. Single stage amplifier with gain around 30 or so cannot give us a gain of 700. يبقى what's the solution?
Two-stage amplifier. Every one of them give us 30. So all in all, we will get a gain of 900, which is even more than what we know, or what we need. That's good. Do you understand now when the need arises for a multi-stage amplifier? When you need a large gain which cannot be achieved by a single stage amplifier. As simple as that. طبعا أمثلة لا تعد ولا تحصر. ماشي؟ ننتقل من هنا إلى إيه؟ إلى multi-stage amplifiers. يبقى we need in real life we need multi-stage amplifiers in many occasions. This is one of them. How a multi-stage amplifier is formed of? خذها مثلا كده. هنبسط الأمر بس أول شوي. The source here in real life can be the antenna, or the source here in real life can be a microphone. صح؟ يبقى this is a symbol for the source. In real life, we don't bring a voltage source and connect it to the circuit as such. No. In real life, we have a device which usually converts a non-electrical quantity into an electrical one, and then we amplify the electrical one, which is the voltage, but sometimes it may be current as well, if we have a current amplifier. This is a symbolic representation for the source, which in real life is not just a voltage source and a resistance. Right? This is a first stage amplifier. Right? If we want a multi-stage amplifier, what will be next? What will be? Usually we draw here a load, RL. But again, in real life, the load is not just a resistance, we call it RL. No, the load is something which will be driven by this amplifier. It can be, for example, a motor. It can be, for example, a loudspeaker. It can be, for example, another stage of amplification. So, يبقى RL here, when we write RL here or draw RL here, this is a symbolic representation for the real life load. The real life load can be a device or it can be another stage of amplification. Another stage of amplification means for biasing. والمرة دي هرسم مصفت ما نقراش حاجة. احنا احرار نعمل اللي احنا عايزينه. واحط هنا كمان ريزيستنس. خلاص الديزاينر اللي هو انت طبعا قرر انه يحط هنا ريزيستنس وكاباستنس وما قررش انه يحط هناك على كيفه. وبعدين جاي اللود اللي هنا اللي هو هنمثله. This is a symbolic representation of the real life load. ماشي؟ يبقى هنا RL. This is a multi-stage amplifier. Two-stage amplifier. عنده كم coupling capacitor? We know what's the function of every capacitor here, مش كده ولا لا؟ We know. This is to A. What are the functions of these capacitors to A? To isolate, أيوه كده. To isolate this transistor and its biasing from the rest of the world. Functional direction. صح؟ هنا to isolate this stage from the load. هنا to isolate this stage from me. From me. From this one. صح ولا لا؟ Otherwise the DC here will affect this one. Sometimes people may make here direct coupling. DC coupling, yes. This means that they are allowing the DC voltage here to affect the DC biasing here. If you want to do this, it's up to you. We are not discussing this now. But sometimes it may be like this. Why not? This means that the DC analysis of these two transistors must be done simultaneously. Simultaneously مع بعض. Because the DC analysis here will be affected by the DC analysis here because there is no coupling capacitor. If you don't want to do this, okay, have a coupling capacitor. No. Now the DC analysis of this one will be isolated from the DC analysis of this one.
You can select the DC biasing of this totally independent from the DC biasing of this. Whether you need this or that, it depends, of course. And what's the function of this capacitor? To isolate this transistor from the source. ماشي؟ طب we want to perform gain frequency analysis for this multi-stage amplifier. فاهمين بقول ايه؟ نشوف كل كباستر. We want to perform a gain frequency analysis for this multi-stage amplifier. How many capacitors do we have, by the way? 4. فين الرابع ده؟ 4. طبعا معروف. وهن this is for what? For what is this? To عشان يزيد الجين. to stabilize. ماشي ممكن. خلينا نقول to stabilize. This resistance is to stabilize the operating point against the variation in the parameters of the transistor. صح؟ This capacitor is to be short circuit from the AC point of view to avoid reduction in gain resulting from this resistance. صح؟ تنسوش بكره ان شاء الله من 8 ل 11 ها؟ ان شاء الله هنيجي هنا ونشوف يعني. اذا مش فاضي نشوف مكان تاني. فاهميني كويس؟ يبقى there are 4 capacitors. Is this all؟ ها؟ مش سامع كويس. ليش ما حطينا كمان كباستر عند البي؟ لانه ما حطيناش ريزيستنس هنا. خلاص احنا احرار. الديزاينر اللي هو انت برضه مش عايز يحط هنا استابلايزيشن اجينست فاريشن تمبريتشر، يمكن شايف ان هو عايش في مكان مكيف الهواء درجه الحراره ثابته ما بتتغيرش، فما عندوش مشكله مع الفاريشن التمبريتشر مثلا. لو كان شايف يحط. This is up to you. You are the one who will decide whether to have temperature stabilization or not. صح؟ But here the designer is aware about the possibility of changing the MOSFET for any reason and the variation in the parameters. So to protect against this, he connected a capacitor. Good, very good question. How many capacitors do we have? 10. ايوه لسه في كاباستورز مستخبيه، هم مش لازم 10 بالظبط، لكن في كاباستورز مستخبيه اللي هم مين؟ سينيوم وسيبا، وهنا مين؟ سي جي دي اللي هو زي سينيوم، وهنا مين؟ سي جي اس. مستخبيين دول مش كده ولا لا؟ يبقى how many capacitors do we have؟ 8 capacitors. We want to perform gain frequency analysis for this circuit, for this multi-stage amplifier. طبعا straight forward نعمل ايه؟ كل كباستر. small signal analysis صح؟ small signal equivalent circuit for each transistor. Rebuild the circuit around this. Short circuit all the DC sources مش كده؟ And start your work. How long it will take? 2-3 days مثلا. We are going to do it by inspection. صح؟ By inspection, as you will see, inshallah, it will be very fast. But the price is accuracy. Exactly. The price is accuracy. But if the accuracy is accepted, then okay, do it by inspection. Don't waste your time to do it in 3-4 days. صح؟ صح كلامي؟ طيب. How? طبعا احنا we know that the gain frequency characteristic of this circuit will be something like that. We know this. This is the gain. Magnitude طبعا we don't care about the phase of the system. Against all. We know that there is a medium frequency range, there is a low frequency range, and there is a high frequency range. We know this. So, how to start? From the medium frequency range. Can we calculate the medium frequency range of this multi-stage amplifier? يلا ان شاء الله تساعدوني. كل كباستر المفروض يكون. Gain MF. Gain from medium frequency range. By inspection, without drawing any small signal equivalent. Starting to draw small signal equivalent circuits means that we don't understand how to analyze circuits. يلا هنعمل ايه؟ من اين نبدا؟ طبعا الاول بكون هنا مش كده؟ Short circuit the DC source of course. مش كده؟ All the capacitors are supposed to be ideal, صح؟ So this capacitor and this capacitor and this capacitor and this capacitor will be short circuit from the IC point of view in the medium frequency range. All these capacitors will be ideal يعني ايه؟ Open circuit. خلي بالك ideal لده
يعني شورت سيركت، ايديال لده يعني اوبن سيركت، لان لو كان ايديال لده كمان شورت سيركت يبقى مفيش ترانزستور. يلا اندرستاند مي؟ يلا نعمل ايه؟ نبدا من الاخر. ها هنقول ايه؟ ماينس جي ام. ماينس جي ام، ويتش جي ام خلينا نسميه 1 و 2. يبقى ده كيو 1 مثلا وده كيو 2. ما نتلخبطش بس. ماينس جي ام 2 تايمز مين؟ من جي اس في في جي اس. ايوه في في جي اس. ايوه تايمز ار ال. امبارح ما سميتهاش. اوه معلش. دي ار بي 1 ودي ار بي 2 ار سي ودي ار سي ودي ار جي 1 ودي ار جي 2 ودي ار تي ودي ار اس. خلينا نسمي دي ار اي. ار وخلاص عشان دي اسمها ار اس بس خلاص. في مين؟ بارل مع برنامج. انا مش عايز بس واحد او اثنين اللي يتكلموا معايا، عايز اكتر من واحد يشتغل معايا عشان 10 داخلي. انتوا فاهمين؟ ها؟ هنا في اوت. في اوت اللي هي اللي لا انت كاتب جي ام 2 في جي اس. لا انت كاتب جين. هنكمل هنكمل. طب ماشي خلاص ماشي. دي الخطوه الاولى بس. ماشي طب ممكن نبني عليها. ماشي مش مشكله. طيب وات از في جي اس؟ يا ما في جي اس هي فين؟ تساوي الفولت اللي هنا. ايه هتساوي كام؟ تساوي في شو اسمه جي ام. خلي بالك هيبقى شورت سيركت فروم ذا اي سي بوينت اوف فيو صح؟ تصير ماينس جي ام 1 يبقى هتساوي ماينس جي ام 1 ضرب ار جي 1. لا استنى بقى شويه ما تخبى عليا كده. ما ضرب مين؟ ار جي 1 في بي اي اول عشان يبقى كارنت. صح. اللي هو الكارنت اللي هنا يعني صح؟ ايه اللي هو هيبقى جي ام 1 في في بي اي صح؟ ايوه مضروب في مين؟ ار سي في اللود بتاع الترانزستور ده اللي هو مين؟ ار جي 1 ار سي برضه بارلز ار جي 1 بارلز ار جي 2. مش واضح؟ لازم تبقى واضح. خلي بالك لو سألنا الامبليفاير ده من هنا انت شايف ايه؟ ار جي 1 لو احنا وقفنا هنا وقلنا له انت شايف ايه يا امبليفاير؟ شايف ايه؟ ار جي 1 بارلز ار جي 2. يبقى ار ال بتاع الامبليفاير ده هي ار جي 1 بارلز ار جي 2 صح؟ طب الاول فولتج بيساوي ايه؟ جي ام في بي اي التيار اللي ماشي في الكوليكتور هنا مضروب في ريزيستنس دي ار سي ان بارل وذ ريزيستنس سي فروم هير اللي كنا بنسميها ار ال زمان. ار ال هنا بقت ار جي 1 بارلز صح ولا لا؟ يبقى اذا ماينس في في اي في ار سي ان بارل وذ ار جي 1 ان بارل وذ ار جي 2 عشان خاطر اللي مش فاهمني. ايوه اذا كان بي جي تي كنا نقول كمان نضرب ولا لا؟ طبعا ماشي كويس. سؤال كويس من احمد. افرض ان ده كان باي بولر جانكشن ترانزستور كده يبقى هيكون امبارح مع مين كمان؟ مع ار باي. ولو كان باي بولر جانكشن ترانزستور كده ار باي زائد ار باي زائد 1 بلس بيتا تايمز ار اس صح ولا لا؟ يبقى مفيش مشكله. everything is clear بس تكون مخك حاضر صح عشان تشوف كويس وتشتغل كويس. معايا؟ عشان خاطري مرة تانية اللي مش فاهمني يقول لي ما تتكسفش. واضح الكلام؟ يبقى مرة تانية بدأنا من في نوت. قلنا في نوت عبارة عن ايه؟ جي ام في جي اس اللي ماشي في الدرين مضروب في مين؟ في ار دي بدل ما ار ال. طيب في جي اس نفسها هي مين؟ هي الفولتج اللي جاية هنا مش كده؟ طب خلاص هنرجع دلوقتي عشان تصير شو عشان هو الفولتج اللي جاي هنا صح؟ الفولتج اللي جاي هنا هو مين؟ هو الاول الفولتج اللي جاي من هنا. اول الفولتج اللي جاي من هنا عباره عن ايه؟ جي ام في بي اي مضروب في اللود اللي احنا شايفينه اللي هو ار سي البارلز ار جي 1 البارلز ار جي 2 دول هيكونوا امبارل فروم ذا اي سي بوينت اوف فيو صح ولا لا؟ يبقى كده خلاص. بكرر تاني. حد مش فاهم؟ حنطلع في بي سي. حد مش فاهم؟ ماشي ان شاء الله فاهمين. الان عايزين في بي اي. في بي اي مش معمول مش موجود يعني دي اهي. طب ودي تبقى في بي اي يساوي كام في بي اي؟ تساوي في ايوه تساوي في مين؟
ار بي 1 بارل مع بي 2 هنا السورس ده هيكون شايف مين؟ ار بي 1 بلوز ار بي 2 بلوز ار باي، صح؟ زائد يبقى الفولت ده هيتوزع بين ار والثلاثه دول. ايه حد مش فاهم؟ يبقى ده هيبقى في مين؟ في ار بي 1 بلوز ار بي 2 بارل مع باي بلوز ار باي اوفر على ار زائد البسط. بلس ار بي 1 بلوز ار بي 2 بلوز ار باي. فولتج ديفايد. فولتج ديفايدر بس. عندك بعض بالمقصد What is next؟ ركب فرق ركبهم في بعض. خلاص وجيب في نوت على في. ده الجين. يبقى الجين الميديم فريكونسي رينج يساوي في اوت على في. خلاص انتهينا. تلاحظ انه هيبقى ايه؟ ما في شيفت. مفيش فيس شيفت بوزيتيف لان النيجاتيف هتضرب في النيجاتيف دي. لان كل واحد من الامبليفاير دول ادانا 180 ديجري فيس شيفت صح؟ يبقى الاثنين مع بعض هيدونا 360 ديجري فيس شيفت. يبقى مالتي ستيج امبليفاير زي ده، خلي بالك مش كل مالتي ستيج امبليفاير زي ده يدينا فيس شيفت بين ذا ان اند ذا اوت ايكوال تو زيرو ان ذا ميديم فريكونسي رينج. في واحد ثاني يعني طبعا ممكن يكون السكند ستيج دي تكون اميتر فولور مثلا. اميتر فولور ما بديش فيس شيفت 180 درجه وبالتالي عندي فيس شيفت واحد بس 180 درجه طبعا. يبقى لازم زي ده two stage multi stage amplifier like this يدينا 360 degree في الشيفت اللي هي زيرو مفيش. اوكي صح كده؟ طبعا هل لو شلنا اللي هو السي 4 لو شلنا السي 4 ايوه كيف هيتغير الجين طبعا. بس انا خلينا شوي نعمل اللي احنا عايزينه ما تخافش بكره ان شاء الله نعمل اللي احنا عايزينه. بس خلينا هنا نشوف البيزك هاو تو ثينك. انا عايزك تتعلم ازاي تفكر مش ازاي تدب. دب الحل ده معناه ان انت مش مفكر. ازاي تفكر؟ اهي السيركل نحاول نحلها بابسط الطرق اللي هو باي انسبكشن. الدب هو ايه؟ نروح رسمين سمول سيجنال ايكوفالنت سيركل نقعد 3 4 ايام نحل وهيطلع غلط. صدقني انا مستحيل من اول مره يطلع صح. مش ممكن. لازم يطلع غلط 3 تعيد مرتين 3 4 لغايه ما يطلع صح. باي انسبكشن اسهل بكثير واحتمال الغلط اقل لكن الثمن ايه هو؟ الاكيورسي اقل. لكن لو رحت المختبر عملت سبايس ولقيت الاكيورسي مش زياده يعني الغلط مش اكثر من 10% بلس ماينس 10% اتس اوكي اكسبت. معي؟ طب واتس نيكست؟ عايزين نحسب الجيم فريكونسي كاركترستيك. عايزين نحسب البولز بروديوسد باي امسح ده ولا اخليه؟ اروح. عايزين نحسب البولز بروديوسد باي ايتش ترانزستور. نبدا بمين؟ باي ايتش كاباستور. كويس منك صح. يلا عايزين نحسب ذا بولز بروديوسد باي ايتش كاباستور. هنبدا باللو فريكونسي. يبقى كل السي باي والسي يو سي جي اس والسي تي اس دول كلهم ايه؟ اومن سيركت اي تي. يلا ما هو البول بروديوسد باي سي 1؟ هنسميه اوميجا مثلا بي 1 هساوي 1 على سي 1 تايمز مين؟ عايز تشتغل بي 1 شوف لغايه دلوقتي اللي بيشتغل معايا مين؟ الصف ده برضه الجنب عايز تتكلموا معايا يلا خلاص ما حدش يتكلم عايز ايوه تعالى معايا اتكلم. عايز 1 على سي 1 تايمز مين؟ ريزيستنس سين باي سي 1 when all other capacitors are ideal. صح؟ Is this an approximation or not? It is. But it is very simple. صح؟ It is as if we are doing the superposition theorem. صح؟ Yeah. What is the resistance seen by C1? R أيوة. Plus أيوة. RB1 RB1 parallel RB2 and parallel RB. حد عنده اعتراض؟ صح ولا غلط؟ إن شاء الله صح. طب بول produced by C2 1 over C2 times مين؟ the resistance seen by C2 where all the other capacitors are behaving ideal. صح؟ مين الريزيستنس seen by C2؟ من الناحية اليسار هيشوف RC ومن الناحية اليمين هيشوف مين؟ RC1 parallel RG2. حاجة ثانية غير كده؟
بس How about the ball produced by C3 اوميجا بي 3 تساوي 1 على ار سي بلس سي 3 تايمز ار دي بلس هاي شوف من الناحيه دي ار دي بلس ار ومن الناحيه دي ار ال. كم دقيقه we took to find this solution؟ 3 دقائق اقصى حاجه، اقصى حاجه 3 دقائق، كل واحده دقيقه لو قلنا يعني تقريبا. خلاص؟ فهمني كويس؟ طيب how about the high frequency؟ ده كله في اللو فريكونسي خلي بالك. سي 4 وين دكتور؟ نعم نعم. سي 4 وسي 4 انا نسينا سي 4 صحيح. طيب اوميجا بي سي 4 يلا اوميجا بي 4 يعني تساوي 1 على سي 4 تايمز مين؟ ذا ريزيستنس سين باي سي 4. مين الريزيستنس سين باي سي 4؟ ار اس اول حاجه. ومين كمان؟ وهيبص من فوق يشوف مين؟ 1 اوفر جي ام. ممتاز. مين احمد؟ ممتاز. 1 اوفر جي ام. يبقى هيشوف قلنا ار اس امبارل مع 1 اوفر جي ام. ايوه اتفضل. سي 4 راح تجيب لنا زيرو. هتجيب زيرو طبعا ما انا جاي له الان. وسي 4 كمان بيعمل زيرو صح ولا لا؟ نعمل الزيرو هنا خليه بعيد شويه. اوميجا زيرو هتساوي كام؟ سي 1 اوفر 1 اوفر سي 4 ار 4. اسمها ار 4 ار اس. كل اللو فريكونسي بتاعنا خلاص. ها عايز تقول حاجه؟ فين عبد الله؟ كان في واحد عبد الله بيقعد جنبك هنا. فين راح؟ بقاله كتير انا ما بشوفوش. ايوه ايوه. ها؟ ان شاء الله يكون خير. اتفضل. انت رغيد صح؟ اغير. اغيد ايوه اغيد. لا ما انا شرحت الكلام ده ما ينفعش بقى. انا شرحت الكلام ده ولا لا؟ احنا شرحنا الكلام ده زمان وقلنا ان انت لما تكون بتبص من الميتر او لا بتبص للسورس بتشوف 1 اوفر جي ام، بتبص من الميتر بتشوف ايه؟ كل اللي في البيز ينزل تحت مقسوم على 1 بلس بي، هو تقريبا 1 اوفر جي ام برضه. لكن خليها كده صح؟ مش معقول نعيده ثاني دلوقتي. فلازم تكون جاي، يعني لازم حاجات تكون في دماغك خلاص. صح كلام؟ مش انا شرحت الكلام ده ولا لا؟ انا عايز شهود. صح؟ الحمد لله عندي شهود كتير. ايوه عشان اللي هو الزيرو ماشي كيف كلمه؟ الزيرو ما هو على طول حاصل ضرب سي 4 في الريزستنس اللي هو امبارل مع على طول ار اس بس مش الريزستنس اللي هو شايف، الريزستنس اللي هي امبارل مع الريزستنس اللي هي امبارل مع بس. هو منطقة صراحة انه 1 اوفر سي 4 ار اس تكون اصغر من البول اللي ايوه عشان يجينا زيرو بس. ايوه متفقين؟ كل ده مبني على اللي احنا عملناه قبل كده. في لا جديد. احنا بنطبق اللي اتعلمناه. طب ماذا عن الهاي فريكونسي؟ قبل ما نروح للهاي فريكونسي هنقول ايه؟ كل سي 1 وسي 2 وسي 3 وسي 4 كل ده ايه؟ اي تي. خلاص. يبقى في الهاي فريكونسي رينج كل ده اي تي، ده شورت سيركت وده شورت سيركت وده شورت سيركت وده شورت سيركت. عندنا بقى مشاغبين. هنا سي باي ده مشاغب، سي ميو ده مشاغب صح ولا لا؟ ليه مشاغب؟ لأنه فلوتنج. لأنه connected between two terminals أو two nodes, none of them is grounded. أول حاجة نعملها نعمل إيه؟ نعمل إيه؟ مش ground نعمل إيه؟ apply اسمهاش ground edge بس. أول حاجة نعملها مع المشاغبين apply بالأرثيرون. بالأرثيرون بيقول هنا إيه؟ استنى شويه سي ميو في مين؟ في 1 ماينس جي ام اف 1 اللي هي بتاعت كيو 1. وهنا هيكون في مين؟ سي ميو برضه في 1 ماينس 1 اوفر جي ام اف 1. ويبقى الحاله دي المشاغب ده ماشي من هنا وجاب لنا من هنا مين؟ سي باي امبارل مع ده لان مفيش حاجه متصله صح؟ يبقى هنا عندي سي توتال 1 تساوي سي باي بلس سي ميو في 1 ماينس جي ام اف 1. ودي زي ما هي صح؟ صح؟ انا ما تخافش انا عارف انا بخمن انت عايز تقول ايه بس استنى شويه شوف انا هقول ايه صح؟ طب هنا في مشاغب تاني ولا لا؟ سي جي دي مشاغب برضه لان ده فلوتي. لو سبناه كده هيعمل لنا مشاكل. يبقى نعمل ايه؟ نديله واحد من الارثيرون. هيعمل لي ايه؟
هجيب لي هنا كباستور واضح الصوره ولا لا؟ كباستور هيبقى هنا اسمه ايه؟ سي جي دي في 1 ناقص جي ام اف 2 صح؟ وهجيب لي هنا كباستنس ايه؟ ماشي كلامي؟ سي جي دي في 1 ناقص 1 على جي ام اف 2 واضح؟ رسم واضح؟ ويبقى المشاغب ده كمان ماشي خلاص بس كده اصبر عليه. لقينا هنا سي ده وسي ده امبرر قلنا سميناهم سي توتال 1. طب هنا هنلاقي ايه؟ برضه نفس الشيء. هنلاقي سي جي اس امبرر مع ده. مش كده ولا ايه؟ سي جي اس امبرر مع ده صح؟ وكمان امبرر مع ده. شايفين ولا مش شايفين ولا ارسم واحده ثانيه؟ واحدة ثانية. حاضر. حاضر يا محمد صح؟ احمد طبعا معلش. غلطت. هنا في سي جي دي. هفكك سي جي دي هعمله ايه؟ سي جي دي 1 ناقص 1 على جي ام اف 2 وهنا سي جي دي في 1 ناقص جي ام اف 2 صح كلامي؟ ده مش. طب وهنا كان في ايه؟ سي كان في سي ميو مش كده؟ وشلناه حطينا بداله مين؟ سي ميو 1 ناقص 1 على جي ام اف 1 صح؟ وكان هنا في ايه؟ سي ميو في 1 ناقص جي ام اف 1 صح كده؟ ما تنساش ان النقطة دي متصلة بالنقطة دي صح؟ سي سي نعم. سي جي اس في سي باير وفي هنا كمان سي جي اس مش كده؟ بس صح. بس احنا كنت بقول له على سي 4 بس خلاص. لا ما هي دي خلاص دي ار سي 4 دي سي 4 مشروط شركة دي لان احنا في الهاي فريكونسي رينج الان. وباقي سي باير باقي مين؟ سي باير سي 5 سي باير سي باي عندي. سي باي ما ده ناحيتي خلاص الناحية احنا اتفقنا عليها خلاص صح؟ الناحية دي المنطقة دي ما دي المنطقة اللي واقف عندها محمد صح؟ أو أحمد صح؟ فيها كم كباستور متصلين مع بعض امبارح؟ ثلاثة صح؟ يبقى في سي توتال الثانية في سي توتال 2 سي توتال 2 بقى اللي هتكون هنا دي هتساوي ايه؟ سي توتال 2 هتساوي ها؟ خليك معايا كده سي ميو سي ميو 1 ناقص 1 على جي ام اف 1 صح؟ بلس سي جي دي صح كده؟ ايوه 1 ناقص جي ام اف 2 بلس سي جي اس. عشان خاطر اللي مش فاهم يقول انا عايز احنا مش مستعجلين على حاجه. اتفضل. الجي ام اف 1 معلش بقى تفكرني بس طارق مش كده؟ عادي امال فين طارق؟ طارق صح كويس. جي ام اف 1 جي ام اف 1 اللي هو الجيم بتاع ده ميديم فريكونسي هنحسبه دلوقتي هنحسبه ما تخافش. لكن في حاجه مش واضحه في موضوع تفكيك الكاباستورز من ميرور ثيوري. ايوه عبد المحسن صح عبد المحسن. Yes, I do. طيب. We have capacitors in parallel. Do we just add them? اوف كورس طبعا بديهي. لو عندي 10 كاباستورز امبيرر كل واحد منهم 10 مايكرو فراد كلهم كانهم واحد قيمته 100 مايكرو فراد. طب يلا اي سؤال اخر اي شيء غير واضح حتى الان. السي باي سي باي اللي هنا اهي ماشي حطها سي باي ودي هتتجمع مع دي تبقى سي توتال 1 انا عملتها قبل كده. كأنه في بول راح او يعني في بول راح ليه؟ انه صار عندنا الان 7 بولز. طب ومال ايه المشكله؟ وانت ليه كنت حاطط في مخك انهم 8؟ انه في عندنا 8 كاباستر. لا هو مفيش 8 كاباستورز. هو في سي باي وسي لا ايوه لكن في كاباستورز تدخل في بعض. في حاجات تدخل في بعض بارل الان صح؟ ممكن يكون في 8 كاباستورز لكن
في كباستورز دخلت في بعضها. ماشي؟ عملنا حاجة غلط. كل شيء واضح. طب what is the ball produced by C total 1؟ اكتبها في ممكن اكتبها. يلا. خلاص اللو فريكونسي خلص. اوميجا بول 5. ده في الهاي. ده هاي فريكونسي مش كده؟ نعم. كل 1 اوفر سي توتال. هيبقى 1 اوفر سي توتال 1 مش هكتبها تاني بقى. سي توتال 1 مضروب في مين؟ في الريزيستنس سي باي ذيس كاباسيتنس. الكاباسيتنس هيبقى هنا مش كده؟ كلها 4. هيشوف مين؟ 4 شبكات. هيشوف ار نبرر مع ار بي 1 نبرر مع ار بي 2 نبرر مع ار بار. يبقى هيشوف ار نبرر مع ار بي 1 نبرر مع ار بي 2. حد مش شايف اللي احنا شايفه ده؟ ها؟ عشان خاطر محدش يتكسف. شايفينها كويس؟ سي توتال 1 اللي هو هنا بين النقطة دي والجراوند صح؟ هو ده. صح؟ هيشوف مين؟ من الناحية دي هيشوف ار، من الناحية دي هيشوف ار، نفس كله من ناحية واحدة. هيشوف ار بي 1 نبرر مع ار بي 2، من الناحية دي هيشوف ار باي. يبقى كلهم مع بعض يبرر. خلاص. طب سي توتال 2 هيشوف مين؟ دكتور ماشي بس ليش نقارن مع اب هاي؟ طبعا ما هيكون ايه؟ طب نسير ار باي هتبقى بين النقطة دي والجراوند. ار باي بين النقطة دي والجراوند، وسي توتال 1 هو نفسه بين النقطة دي والجراوند. ايوه. وار بي 1 بين النقطة دي والجراوند، وار بي 2 بين النقطة دي والجراوند، وار بين النقطة دي والجراوند. بس انا قاعد اتخيلها بالسمول سيجنال اناليسيس كذا. ماشي تخيلها زي ما انت عايز، لكن انت بص في السيركت الان. سي توتال 1 بين النقطة دي والجراوند. ايوه صح. يبقى هيبص كده يشوف مين؟ ار بين النقطة دي والجراوند، ار بي 2 بين النقطة دي والجراوند، ار بي 1 بين النقطة دي والجراوند، ار باي من الناحية دي من النقطة دي والجراوند. خلاص. ما تربكش نفسك بقى، تقول انا شفت السمول سيجنال اناليسيس، ما هي قدامك اهي. عايز تعمل سمول سيجنال اناليسيس ما قدامك اهي. ها؟ اوكي. لا صح. خلاص؟ ايه. مرة ثانية مرة رابعة عشان خاطر محدش فوت حاجة. شايفين اللي احنا شايفينه؟ واضح؟ طيب سي توتال 2 فين سي توتال 2؟ اوعى كلنا نسيت ما هو الحته اللي في النص دي صح؟ يبقى سي توتال 2 هيشوف مين؟ هيشوف اوميجا بي 6 يساوي ار سي 1 على سي توتال 2 مضروب في مين؟ ار سي. هيبص الناحية دي هيشوف مين؟ ار سي مقارن مع صح؟ ار جي. وهيبص الناحية دي هيشوف مين؟ ار جي 1. ار جي ما انا مش هسيبهم صح. ار جي 1 هيبص الناحية دي يشوف ار جي 1 بدل ما ار جي 2 صح؟ اثنين سيريس يبقى ها هيكونوا ار سي بارلز ار جي 1 بارلز ار جي 2. ليه مختلفين على سي صغير؟ مش ار سي هتبقى بين النقطات والجراوند، وار جي 1 وار جي 2 هيبقوا الاثنين ينبروا مع بعض بين النقطات والجراوند، وسي توتال 2 بين النقطات والجراوند. كله بارل. صح ده سي 2 كله بارل. ها المرة الكام؟ السابعة؟ حد مش شايف اللي احنا شايفينه؟ ها؟ شايفينها؟ عايز تشوفها بعينك، ما تقعدش تعمل سموث سيجنال اناليسيس في دماغك، خلاص عايزين نتخطى المرحلة دي، نفكر. واضح الكلام؟ يبقى مرة تانية سي توتال 2 بين النقطة دي والجراوند، هيبص كده هيشوف ار سي، هيبص كده هيشوف مين؟ ار جي 1 يبقى رمز ار جي 2. آخر بول نعمله هنا معاك. ار دي اوميجا بي كام دي؟ 7 هيساوي كام؟ 1 على سي جي دي 1 ماينس 1 اوفر جي ام اف 2 مش كده؟ ايوه بالضبط. مضروب في مين؟ ار دي برا مع دي ار دي برر مع مين؟ ار خلاص. We are done. We obtain the gain frequency characteristic of the amplifier. The medium frequency range, the high frequency poles, and the low frequency poles and zero. ايه اللي باقي بس؟ هو مش باقي حاجة، لكن ايه اللي باقي؟ What is GMF1 and GMF2؟ ها؟ GMF1 هي مين؟ الجين بتاع الفيرست ستيج صح؟ وGMF2 هي مين؟ الجين بتاع السكند ستيج. عشان نجيب GMF1 نعمل ايه هنا؟ في انبوت GMF1 هتساوي في اوت على مين؟ في اوت اللي هو ار سي على في اللي هنا صح ولا لا؟ على في اللي هنا يبقى اسميها مثلا ايه؟
هذه اللي قبلها دي جي 2 او دي اف 1 اف 1 يبقى جي ام اوف 1 هتساوي ايه؟ في جي اس هتساوي في اوت اللي هنا، في جي اس خلينا نسميها في اوت 1 صح؟ اسميها في اوت 1 اللي هي في جي اس طبعا، اللي هي في جي اس ماشي، خليها اسميها في جي اس ماشي مش مشكله عشان ما نسميش اسماء كثير. حيكون على اول في في جي اس. اسم باب. في جي اس دكتور لا في جي اس على في بي. مش سامع كويس. في لا في جي جي اس اس. في جي اس على في انبوت دكتور What؟ اللي هو في اوت في طبعا حاسب في جي اس. سو في جي اس على في انبوت. على في. إيه. طيب وات از في جي اس بقى؟ عندنا على اليسار على اليسار ثاني واحد. هنا صح تقسيم اللي تحت بعد ما نضبط ثاني. صح؟ يبقى بعد ما اعوض دي هنا اجيب في جي اس. محتاج اعوض. عوض دي هنا هتجيب في جي اس على في. صح كلامي؟ طب وات از جي ام اف 2؟ في اوت على في جي اس. هتساوي في اوت على في جي اس. ايوه كده. اجيبها منين دي؟ اهو من هنا صح ولا لا؟ في اوت على في جي اس او بس على طول على طول اهي. بس حيكون فيها بس في جي اس في الفي اوت في جي فين؟ في الفي اوت في اوت على في جي اس اهو. ايوه بس بس حيكون في اوت بدلاله في جي اس دكتور. ما انا عايز اجيب في اوت على في جي اس. بس حيكون عندنا البي بي في المعادله عادي. ليه؟ يعني بس حيصير ماينس لو مش يديني في اوت على في جي اس حيطلع ماينس يساوي ماينس جي ام ار ال اوكي ار دي بس يا يس انت عايزها تكون كبيره ليه؟ انت ليه عايز اكسبريشن كبير كده افرح كويس زواجك خلاص انتهت القضيه. It is so easy to do it by inspection. All of what it needs is to وده اللي انا عايزه. We have to think. ما تبقاش مسألة دب وحل مسائل بس، لا تفكير. لازم تفكر. لازم تبني الأشياء على بعضها عشان توصل لنتيجة كويسة. حد عايز يعلق حاجة؟ هاي تفضل. الزيرو لما جبناها قلنا الريزيستنس اللي انا شايفها بالسي 4. لا مش لا أنا ما قلتش كده. قلت سي اسمه إيه؟ سي 4 ضرب الريزيستنس اللي هي امبارح معاه بس. مش اللي هو شايف ان اللي هو شايفها لازم اخد واحد جي ام من هنا. ضرب الريزيستنس اللي امبارح معاه. استنتجت الكلام ده منين؟ من اللي عملنا المحاضره الماضيه. ما احنا بنبني. ما هي زي العماره بتبني. كل محاضره بتبني اللي بعديها. لكن ده بقى هو النهائي. نحن بنستفيد من المهارات اللي اكتسبناها طول الخمس اسابيع اللي فاتوا. عشان نحل المسائل بالطريقه دي. غير كده 4-5 ايام وهتطلع غلط. هتعيدها مرتين 3 كمان. ها؟ حطينا ريزيستنس في المتر الكيو 1. هنعمل حاجات ثانيه معلش بس عشان خاطر يعني خلينا الاول في المساله دي عشان انا اشعر ان انت استوعبت الموضوع. ازاي تقدر تتعامل مع المساله باي انسبكشن؟ اقصى ما نحتاجه هو ايه؟ انا شايفه اللي هو ايه؟ تطبيق ميلر ثيوري عشان نخلص من الكباستورز المشاغبه دي الفلوتنج دي. ايوه كده بس. بعد كده كله كلام ستريت فورد. فاهمني؟ طيب عايز تقول ايه يعني دكتور الحين لو كان عندنا اي كاباستر مع اي ريزيستنس نعرف انه راح ينتج لنا او اي امبيدنس اي ريزيستنس هي راح ينتج لنا زيرو. إيه لا مش بلاش نقولها كده. لو كان في الوضع ده كلامك عام جدا. لو كان في الوضع ده يعني في السورس بتاع الترانزستور او في الاميتر بتاع الترانزستور هيجيب في الوضع ده. يعني نفس المقدار بالضبط. هيجيب زيرو وبول. هيجيب الاثنين. هيجيب واحد زيرو وواحد في الوضع ده. بس ما بدينا نعمل. لا ما اوعى تعملش كده غلط. في الوضع ده يجيب زيرو وبول. لان زي ما قلت لك الزيرو سببه ايه؟ ان at very low frequency there will be another value for constant gain. اللي احنا ان شاء الله هنعملها بكره مش كده؟ لا المحاضره خلصت للاسف وما لحقناش نعملها المحاضره اللي قبل الماضيه يعني فهنعملها بكره ان شاء الله. At very low frequency this will be open circuit. There will be another value of gain which is independent of the frequency. صح؟ صح ولا لا؟ And this will be due to the existence of this resistance. Because this resistance will, and this of course again this gain will be less than the gain at medium frequency because of this resistance. صح ولا لا؟ So in this situation, if you have this situation
a transistor connected in the emitter or in the source of the transistor, in this situation, a capacitor carries the resistance Zero will reduce or- to zero and the zero is straightforward. C times R, straightforward. But the pole is C times the resistance seen by the capacitance. Seen by the capacitance means that there is an addition to RS, there is something else in parallel, which we see if we look up. ايوه اتفضل. لما جينا نكتب الجيم ها ليه حددناها هي الميد فريكونسي؟ لان احنا كل ده كنا بنشتغل على الميد فريكونسي جين، مش كده؟ مش احنا استنتجنا جين ات ميديوم فريكونسي، مش كده؟ وفي سي هنا في جين ات ميديوم فريكونسي، وهنا احنا استنتجنا كل يعني لما عملنا ميلر ثيوري قلنا مش فاهمين فاكرين؟ لما قلنا عملنا ميلر ثيوري قلنا هنقول ايه؟ We will assume that the gain between this point and this point is known to us. This gain, because we are in the high frequency region, this gain is supposed to be مفترض ان يكون يعني supposed to be the high frequency gain. صح؟ But the high frequency gain will be very complicated as you see it contains both. So we'll approximately say that this gain is equal to GMF. And this approximation is not very far because in the high frequency range, هنا كده, in this area, we can claim that the gain here is almost equal to the gain in the medium frequency range. Well, our approximation is not very bad. صح? And as such, the application of Miller theorem will assume that the gain between the 2 points, this point and this point, is equal to gain at medium frequency range. Is this an approximation? Yes, but quite reasonable approximation. ماشي؟ أنا عايز أقول حاجة واحدة بس غير اللي أنا قلته حتى الآن. في أي سؤال في اللي أنا قلته حتى الآن؟ ما تنسوش بكرة إن شاء الله من 8 ل 11 صح؟ نيجي هنا ونشوف اللي عايز أقول حاجة واحدة بس. طب الآن لو حبينا نرسم الجيم فريكونسي كاركترستيك حسب ما هيطلع لنا هنا من القيم، هيطلع شكله إزاي؟ هنقول يعني أحد الاحتمالات إنه يطلع كده. أحد الاحتمالات طبعًا. اللي تعتمد على القيم. إنه يطلع كده. معلش خليني أبالغ شوية عشان الرسمة كويس. ماشي؟ ده هو مين؟ اوميجا بي 1 اوميجا 0 وده سي اوميجا بي 5 وسي ولا انا سميته ايه؟ مظبوط. وده اوميجا بي 4 صح؟ مش كده؟ مش كل دول له فريكونسي؟ صح. وده اوميجا بي 3 صح؟ فين اوميجا بي 1 واوميجا بي 2؟ ده كتير اصلا. يبقى مش هينفع هنا. خلاص معلش الصوره معايا شويه بس. نرسمها هنا خلاص. أنا عايز أرسم 5 بولز صح؟ 6 بولز 7 بولز 7 بولز بس 2 في الهاي فريكونسي 3 في الهاي فريكونسي و4 في اللو فريكونسي صح؟ أيوه عشان أعمل حساب بس وزيرو 1 0 أدي 1 0 أوميجا 0 وبعدين أدي بول أدي 2 أدي 3 أدي 4 ميديوم فريكونسي أدي 5 أدي 6 معقول كده؟ طبعا المسألة نسبية يعني تعتمد طبعا على قيم المقاومات والكباسيتورز والحاجات دي يعني مش لازم دايما يطلع مثلا ده أوميجا بول 6 مش كده؟ ده أوميجا بول كام ده؟ لا ده أوميجا بول 4 صح؟ اوميجا بول 4 ده اوميجا بول 3 ده اوميجا بول 2 مش لازم يطلع دايما اوميجا بول 4 اصغر من اوميجا بول مش لازم اوميجا بول 1 وده اوميجا بول مين 5 وده اوميجا بول مين 6 والنسي ده اوميجا بول 7 معلش هيبقى كده معلش اوميجا بول 7 صح؟ طب واحد يقول استفدنا من الكلام ده. احنا بس عايزين نحسب بولز في الهاي فريكونسي رينج وفي اللو فريكونسي رينج. ايه اللي استفدناه من الكلام ده؟ شوف انا هقول ايه؟
This will tell us what is the bandwidth of the amplifier. أو معنى أكثر دقة, what is the useful bandwidth of the amplifier? What's the definition of the useful bandwidth of the amplifier? شوف أنا أقول إيه. It is the distance in frequency. المسافة يعني. It's the distance in frequency between the two dominant poles. وdominant يعني بالعربي المهيمن أو المسيطر. طب الdominant poles إيه تعرفهم؟ In the low frequency region, the dominant pole is the highest low frequency pole. خلي بالك low frequency pole في low frequency region الdominant pole هو الأعلى. In the high frequency region, the dominant pole is the lowest frequency. صح؟ من غير ما نسمع تفاصيل شوية. What is the useful bandwidth of this amplifier? Omega P1, Omega P5 minus Omega P1. This is the useful bandwidth. ليه عرفوا كده؟ لأن this is at this frequency the gain drops 3 dB صح؟ and at this frequency the gain drops 3 dB. يبقى كأن the useful bandwidth of the amplifier is the distance in frequency between the two poles at which the gain just first drops 3 dB on the high frequency side and on the low frequency side. صح؟ فاهميني كويس؟ يبقى what is نقول تاني تعريف برضه للديفينيشن للuseful bandwidth of the amplifier. يبقى what is the useful definition of the useful bandwidth of an amplifier? It is the distance in frequency between the two dominant poles. In what sense? Between the low frequency pole, the highest low frequency pole, صح؟ low dominant pole, and the lowest high frequency pole. أو between the two poles in the high frequency and the low frequency at which the gain drops first 3 dB. ماشي؟ يبقى عرفنا النهارده كمان حاجة جديدة اللي هي إيه؟ What's the bandwidth of the amplifier؟ احنا بنعمل كل ده عشان نعرف الباندويث of the amplifier. صح؟ دكتور يعني هل معنى هذا الكلام انه الباندويث هو فقط الريجن حق اليوسفول باندويث. Yes, the useful bandwidth of the amplifier is usually defined as such. It is the distance between the two dominant poles. What are the two dominant poles? The highest low frequency pole and the lowest high frequency pole. شوف بالعكس. ايه بس هل هي نفسها المسافه حقت او الباندويث حق الميديم فريكونسي؟ ما هو خلاص بقى هنعتبر ده كانه ده الميديم فريكونسي. اوكي. يعني بقى ده الميديم فريكونسي رينج وحته من هنا صغيره وحته من هنا. يعني كاننا سنسمح ب 3 دي بي دروب اون بوث سايدز. يعني لو حاولنا نكبر الحته دي اللي هي اليوسفول باندويث هتبقى كانها عامله كده. ده 3 دي بي وده 3 دي بي صح؟ صح. وده الدوميننت لو فريكونسي بول وده الدوميننت هاي فريكونسي بول. اذا كده يعني حيكون من اوميجا بي 2 الى لا من اوميجا بي 1 الى اوميجا بي 5. دكتور سراج. ايوه بس شوي. ايوه. عايز تقول حاجه؟ لا احنا دائما نقول لما نرفع الجين احنا في هذه الحالة رفعنا الجين صح؟ قللنا الباندويث. مش بالضروره. مش لازم. حسب ما هو القيم دي يعني دي قيم ممكن يطلعوا تو بولز من دول واقفين على بعض ممكن يطلع ده اكبر ده اصغر ده دي انت بقى انت اللي بتقرر انت عارف دلوقتي اوميجا بي 3 واوميجا بي 2 واوميجا بي you are the one who will decide where is the location of omega b1 and omega b5 you are the one انت هتهندسها لان عندك القيم بتاعتها صح؟ هي رينج اوف فريكونسيز اللي قلنا عليها في الاول اللي هو ايه الاول بس انا مش فاكر فكرنا انا الباندويث اللي هو رينج اوف فريكونسيز without reduction of gain. ما هو بلاش بقى مش هنقول without reduction in gain هنعمل شويه فوت شويه هنقول with a reduction in gain just 3 dB صح؟ يبقى هنعمل we will tolerate a little bit the idea of have constant gain مش لازم يكون constant gain لو الجين نزل 3 dB ما فيش مشكله. انا هقول لك السر ليه بنسمح بدروب 3 dB من كلا الجانبين؟ لأن سبحان الله ربنا خلق الأذن لا تفرق بين الباور ونص الباور. هو 3 دي بي دي يعني نص الباور. واحد على جذر 2 من الفولت صح؟ الأذن لا تفرق يعني لو اديت للأذن باور 1 واط واديتها باور نص واط
الفرق مش كبير، يعني ما بتحسش بفرق كبير كتير. ولان اغلب الامبليفايرز دي مصممه علشان تشتغل مع الاوديو، فيبقى اذا ممكن نسمح ب 3 دي بي اب و 3 دي بي داون، ممكن نسمح بالجين ينزل 3 دي بي من هنا و 3 دي بي من هنا، وفي نفس الوقت الاذن اللي هي المستقبل النهائي للموضوع مش هتحس طبعا، مش هتحس، لكن مش هتحس بفرق كبير. بس عشان كده سمحوا قالوا في الاوديو امبليفايرز دي بقى اسمها نسميها اوديو امبليفايرز، اللي هي الامبليفايرز بتشتغل مع الاوديو. سمحوا في الاوديو امبليفايرز بنقص 3 دي بي في الهاي فريكونسي نقص اب تو 3 دي بي في الهاي فريكونسي، ونقص اب تو 3 دي بي في اللو فريكونسي، اند ذا اذر ويل توليريت ذيس. لكن في الهاي فريكونسي امبليفايرز لا يسمحوا الا ب 1 دي بي 1 دي بي. تعريف الباندويتس هيختلف. فيري هاي فريكونسي امبليفايرز بتشتغل في الساتلايتس وما الى ذلك بيغيروا تعريف الباندويتس، ما بيبقاش من 3 دي بي بوينت ل 3 دي بي بوينت، بيبقى من 1 دي بي ل 1 دي بي، لان غير مسموح باكثر من 1 دي بي دروب. فاهميني كويس؟ فهمتوا السر في 3 دي بي 3 دي بي؟ وانها مش قاعده مسلم بيها في كل شيء. في الهاي فريكونسي امبليفايرز خاصه اللي بتشتغل مع الساتلايتس وهذه الاشياء لا يسمح باكثر من 1 دي بي دروب في الهاي فريكونسي، 1 دي بي دروب في اللو فريكونسي سايد. ولذلك تعريف الباندويتس يختلف شويه. لكن for us here we will consider the bandwidth is the distance in frequency between the two dominant poles, and we know what is a dominant pole. It is the highest pole in the low frequency and it is the lowest pole in the high frequency. ماشي؟ فاهميني كويس؟ Who will decide the locations of these poles? Designer. You, according to this equation, you will decide this. فاهميني كويس؟ طبعا في حاجات كتير تقال لكن مفيش وقت. بكره ان شاء الله. بكره ان شاء الله الساعه 8. انا وزعت المره الماضيه الدكتور ما خدش.